السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه الحلقة الرابعة من حلقات المكالمات العربية، ويشارك في هذه الحلقة الرابعة طالبان من السنة الثانية من الثانوية. الطالب الأول الذي يشارك في هذه الحلقة زهير الدين، والطالب الثاني الذي يشارك في هذه الحلقة الرابعة هو سرفراز عالم. وموضوع هذه الحلقة كيفية استعداد الاختبار السنوي أو استعداد الاختبار السنوي. فليتفضل للمكالمة على هذا الموضوع. السلام عليكم ورحمة الله. نعم، ابدأ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالك يا أخي الكريم؟ الحمد لله أنا بخير، وكيف أنت؟ الحمد لله أنا بخير وعافية. ما اسمك يا أخي الكريم؟ اسمي زهير الدين عبد الرحمن، وما اسمك؟ اسمي سرفراز أحمد مجيب الرحمن. أين تسكن في هذه الأيام؟ أسكن في جنبارا الشرقية. وماذا تعمل هناك؟ أنا أتعلم هناك. في أي جامعة؟ أتعلم في جامعة الإمام ابن تيمية. في أي فصل تدرس؟ أدرس في السنة الثانية من الثانوية. متى تكون الامتحان السنوي في جامعتك؟ سيكون الامتحان السنوي في جامعتي بعد إجازة شهر رمضان. أتسافر إلى بيتك في إجازة شهر رمضان؟ نعم، أريد أن أسافر إلى بيتي. أتجيء بالكتب الدراسية إلى بيتك؟ نعم، أريد أن أذهب بالكتب الدراسية كلها. كيف تقرأ في البيت؟ يا أخي، عندي وقت طويل فيه أقرأ وأطالع وأذاكر. كيف تستعد للاختبار وأنت تصوم وتصلي بالناس صلاة التراويح في كل يوم؟ أرجو من الله عز وجل أنظم سائر وقتي فيه حفظ القرآن وعبادة الله تعالى وخدمة الوالدين ومساعدة شغل البيت. ما شاء الله، فكرتك جيدة. وفقك الله. إني سعيد جدا بلقائك. وإني سعيد جدا بلقائك أيضا. لقائك. للقاء.